أما الأساس هو قضية التعامل، ليس مع إسرائيل تستطيع أن تتعامل مع حزب الله نعم. وتستطيع أن تتعامل مع سوريا. إسرائيل لديها أزمة واحدة موحدة فاصلة، هي قضية هل ستصل إيران نعم. إلى ما يعني يضرب التوازن الاستراتيجي العسكري في الشرق الأوسط وهذا هو نعم. فقط الوصول إلى قنبلة ذرية. مع أنه إيران يعني تواصل تعنتها حول هذه النقطة وتقول أن برنامجها النووي برنامج يبقى سلمي ولأغراض بحثية. أود أن أشكرك في هذه يعني المرحلة. خلينا نقول بس جملة واحدة إذا سمحت. فيش ولا حدا بإسرائيل مصدق هذه النكتة. إسرائيل تعلم أن إيران تهدف إلى إبادتها. السؤال إذا يعني كان المجتمع الدولي ومن يتفاوضون في فيينا يصدقون هذا الأمر. أشكرك جزيل الشكر المحلل الحسابات مختلفة. نعم. البوكل الكف مش مثل اللي بيعدوا.